السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا. الوصفة اللي خيرتها لكم للحلوه تاع اليوم، واش نقول لكم، الا راكم حابين ديروا un gâteau تخلصوه بين دقيقة وبنين وما كليتوش déjà، وقد ما نشكرو قليل، ديروا هاد le gâteau. شوفوا، هو certes فيه les noix، فيه رانا، mais بنين. Les ingrédients، واش عندي؟ عندي هنايا 200 غرام تاع les noix. اللي ما حبتش دير هنا les noix تقدر دير les cacahuètes ولا تقدر دير les amandes. انا حندير 200 غرام تاع الجوز، حمصتو légèrement في ال four شويه، دخلته برك واحد 10 minutes وعاود خرجته. Donc عندي 200 غرام تاع الجوز، عندي هنا 100 غرام تاع ال biscuit spéculoos، عندي 100 غرام تاع biscuit spéculoos. نتوما اللي دارت les cacahuètes تقدر دير les biscuits spéculoos، اللي جاوها les biscuits spéculoos جاوها غاليين تقدر دير petit beurre ولا n'importe القاعدة ولا n'importe quelle marque عندكم في الدار، d'accord؟ برك الا دارت تزيد شوية تاع القرفه. عندي هنايا du moment وين هاد les biscuits spéculoos جايين شي حلوين، donc عندي هنا السكر، 100 غرام تاع السكر sucre glace. عندي هنا زوج حبات بيض، هنا الوزن تاعهم 120 غرام. هنا عندي le beurre. Du moment وين la pâte spéculoos راح ندير فيها تاني 50 غرام تاع la pâte spéculoos، donc نزيد هنا 120 غرام تاع زبده. Donc 50 غرام تاع la pâte spéculoos، 120 غرام تاع زبدة ولا مارغرين، نتوما ما حبيتو، ونزيد une bonne pincée de sel. الحاجة الاولانية اللي نديرها هي نحكم الزبدة تاعي، هي الاولانيه، نضربها très bien مع sucre glace. Sucre glace اللي كنت قلت لكم 100 غرام، يعني هي 100 غرام juste. اللي حبت تنقص تقدر تلحق حتى 70 غرام، عندكم من 70 حتى ل 100. Donc 100 120 غرام تاع الزبدة مع 100 غرام تاع sucre glace. هادو نضربهم très bien. بسم الله. حتى تولي لكم هكذا شغل une crème. À ce moment-là نزيد هذيك la pâte spéculoos اللي كنت قلت لكم هنا. Bon، الا درتو قلت لكم 50 غرام، voilà. الا درتو les cacahuètes في بلاصة الجوز ديروا le beurre de cacahuète، voilà. شوفوا la couleur تاعها شحال شابه. Donc قلت لكم الا درتو كاكاوات ديروا le beurre de cacahuète، راكم تلقاوه يتباع في supérette وماشي غالي. نزيد هنا شوية تاع القرفه، القرفه هنا شحال تحبوها parce que les biscuits spéculoos فيهم القرفه. هنا نزيد 100 غرام تاع la poudre تاع البسكوي. من بعد نزيد البيض، حبه الاولى، نزيد الحبة الثانية. هنا لازم نضربهم très bien. حتى يولي الخليط تاعكم هكذا، راكم تشوفوا. دركا نزيد هذيك 200 غرام تاع les noix، ونزيد قرصة تاع la levure chimique. نسيت ما جبت paquet تاع la levure chimique. هنا vraiment une pincée، شوفوا. شوفوا هكذا، اللي حبت توزنها توزنها 1 غرام. Parce que حنا كيما على بالكم في العيد نحبوا نشربوا café noir ولا café au lait et tout، donc ماذا بينا ناكلوا des gâteaux شغل السكاكه ويكونوا بنان. Donc اللي حبت تقلش عليها الله الله دير هاد le gâteau. وهاد le gâteau على بالي بلي ما درتوش وما كليتوش parce que انا اللي درت la création تاعو. شوفوا la texture تاعو كيفاش تجي هكذا. Donc انايا واش ندير، ناخذ هاد les moules تاع السيليكون هادو، ولا ما عندكمش هادو خيروني n'importe quel اللي عندكم في الدار، قلب، هلال، نجمه، rond، ovale، نتوما ما عندكم. هاوليك ناخذ une poche ونبدا نعمر. كما قلت لكم هذه هي la texture تاعها. شوفوا هكذا ونبدا نعمر. Parce que مرات يكونوا عندنا les noix في الدار وما نعرفوش واش نديرو بهم، donc تنكمل كامل الكمية اللي عندي ومن بعد ندخلها في فرن يطيبوا لي واحد 180 درجه، ياخذوا لي واحد 25 minutes، ونتلاقاو من بعد باش نكملوا la finition تاعهم. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما طابت الحلوة تاعي هاي ليك. هنا واش ندير، شوفوا كي ديروها يخرج لكم هنا هاد الزيادة تاع la pâte، c'est tout à fait normal. واش ندير، ناخذ حبيبه هنا باش نوري لكم هذيك la pièce تاعكم. شوفوا طيب هكذا، طيب هكذا، شوفوا la texture تاعها تجي légèrement طرية. هاد le gâteau شنو نقول لكم قوة اللي حاب la pâte spéculoos. Donc واش ندير انا، ناخذ هاد le vide pomme، نعاود ندير هذيك الثقبه في الوسط، ناخذ الموس ونحي هذاك ال pourtour تاعي داك الزايد منين زاد ال moule. نقوها كامل هكذا، ومن بعد vous aurez ça. كملوا كامل الكمية اللي عندكم، ومن بعد نحكم هذوك les chutes اللي قعدوا لي، bien sûr ما نرميهمش، نفتتهم parce que فيهم les noix وفيهم la pâte spéculoos، فيهم le beurre، فيهم donc شوفوا هم معمرين بالجوز، معمرين باش ترموهم ما ترموهمش بهم اللي حنخدم les glaçages. Donc واش ندير، نحكم هنا 250 غرام تاع chocolat blanc، 250 غرام تاع chocolat blanc، d'accord. نزيد عليها هنا 50 غرام تاع la pâte spéculoos. Donc حكمت هاد la pâte spéculoos ماشي اللي فيها les crunchy، هذيك simple هاي لك. حكمت la pâte spéculoos سخنتها في ال micro-ondes، d'accord، 50 غرام باش تعطيني هذيك la belle couleur، و même chocolat تاعي تجي بنينه ب spéculoos. Donc عندي 250 غرام تاع الشوكولا مع 50 غرام تاع la pâte spéculoos. دوبوها في ال micro-ondes، دوب لكم très bien. شوفوا la couleur تاعها شحال شابه، شوفوا نحكم هذوك les chutes اللي كانوا اللي قعدوا لي كامل ونبدا نرمي هنايا. شوفوا ها mine de rien درنا un glaçage. شوفوا ال glaçage تاعي شحال شباب. شوف دوك واش ناخذ papier cuisson، ناخذ les pièces تاعي اللي قلت لكم كنت نقيتهم très bien، ندخلهم عادي. Bien sûr نتوما تكونوا خليتوهم بردو très bien باش تنقوهم. ونبلاصي les pièces تاعي. Voilà كيما راكم تشوفوا هادو هما les bracelets spéculoos تاعي بعد ما كلاصيتهم، enfin كلاصيناهم ensemble، حطيتهم في الفريجيدير جمدو bien sûr في جات شوكولا برك. ملاحظة الشوكولا ما زدت والو، 250 grammes de chocolat، زدت لها 50 grammes de pâte spéculoos et voilà، زدت لها 50 grammes de pâte spéculoos وزدت لها les chutes تاع enfin les chutes تاع الحلوة تاعي. ايه هذا مكان هنا du moment وين الحلوة تاعي donc ما تسحق حتى تزين والو، une pointe تاع la feuille d'or. Du moment وين حنا قلنا حلويات العيد تاع café au lait تاع قهوة et tout، لازم شغل نبازيو toujours على حاجة simple. ايه دوك نقسم لكم شوية باش تشوفوا la texture تاعها لداخل. La plus importante هي البنه، البنه ما عندي ما نقول لكم. ودوك نوريكم برك la texture. شوفوا نقسم لكم شوية، شوفوا كي تقسموها، شوفوا كيفاش عامله. شوفوا هاد le gâteau جاي fondant. شوفوا ها، شوفوا نقسم لكم un délice. شهيتكم في الجنة وان شاء الله تعاودوا ويعجبكم ان شاء الله.